سمعتي خو، ما كايناش 5 دراهم، لا. وهذاك اللي هضر على 2 درهم ونص، هذاك اللي تيقول لك حنا في اعالي البحار، هذه كاين تلاعبات في الدلالة دابا تيدخلوه. وصافي، هاد السيدة شرحها، ما بغيتش نقولها انا. دابا تدخل تيقيدوا لها 2 دراهم و50، تيتلاعبوا في الضرائب، ما تيخلصوش الدوله، خاصهم يخلصوا الدوله. ها تيحيدوه تيبيعوه ب 300 ريال بلاصة. في البلاصه، في هذيك الدلالة. واسمعني، في هذيك الدلالة ما تيدخلش لها حتى واحد، تيدخل تيقول لي واحد، جوج، ثلاثه، الله يربح. طبيب طبيب. وما عرفت اخو، انا ما عنديش دخل في الاداره. الطبيب والتجار والشناقه والمسؤولين. هادشي داخلي. وبعض المسؤولين، ماشي مسؤولين، كاين مسؤولين نقيين، ولكن كاين بعض المسؤولين، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم، اللي بغيت نوصل لكم انا بان الحوت راه ما كاينش بديك 5 دراهم اللي قال لكم داك خونا في الله، فهمتي؟ هذاك خونا في الله راه مدعمينو شي ناس، فهمتي؟ راه مدعمينو شي ناس بغاو يديروا لا لا، مدعمينو شي ناس باغي هو خلانا فين ندويو، فهمتي؟ هذاك راه بحال ورانا، حل لنا المجال فين نهضروا، الله يرحم ليه الوالدين.